Salut, j'espère que vous allez bien. اليوم غبرت عليكم شويه. بالنسبه لا كيسيون شمن صال كنتريني فيها دابا، ما كنتريني في حتى شي صال. دابا كنخدم مع الناس اون ليني. شرحت لكم ديك المره علاش ما بقيتش خدامه في لي صال. كنت انا جي ديسيدي انني ما نبقاش خدامه في لي صال لان الوقت كياخذ لي وقت بزاف وما بقاش مناسبني، وفيو كو بديت كندير خدمه اخرى فان ياخذ لي وقت كامل في لا جورني ديالي. هادشي ما بقاش مناسبني. وحتى لو شونجمون ديال في الدومين نيت. في الاول كنت كنخدم كوتش دو فيتنس، من بعد فورماسيون في لو كوتشينغ بيرسونيل، و بدلت من لي سال ديال الفيتنس للسونتر دو كوتشينغ بيرسونيل. ودابا اختاريت انني نخدم ا ديستانس مع لي كليون. وعندي بيان سور خدمه اخرى، هادشي كنت دويت لكم عليه اون ديتاي في ستوري، ما عقلتش امتى دويت مي ديرنييرمون. الجواب اون جينيرال غادي نقولوا وي. ولكن الا مشينا لي ديتاي باش نشرحوا زعما كومون سا سباس باش الواحد ينقص لي غريس او لا لو بوا. حنتي كتسولي على ريجيم، لي ريجيم فيهم انواع، ماشي ضروري غير بيرد دو غريس، ولكن فيو كو تي سولتيني واش كذا وكذا ولا غير بوحدو، ف جو بو كونستاتي بلي باغا تنقصي لي غريس. جينيرالمون شنو خاص يكون؟ خاص لي كالوري اللي داخلين قل من اللي خارجين. سواء كنت كندير سبور بوحدو، سواء كنت كندير ريجيم بوحدو، سواء كنت كندير لي دو. ولكن حنا باش يكونوا عندنا واحد لي زوبجيكتيف اللي حنا باغينهم، واحد الريزولطا اللي 100% غادي يكون، فكنجمعوا ما بيناتهم بجوج. كنجمعوا ما بين ريجيم و سبور باش هنا اون اي سور كو لي كالوري اللي خارجين اكثر من اللي داخلين. حيت كاين اللي كيدير سبور كيحرق لي كالوري، ولكن داكشي اللي كيدخل اكثر من اللي كيخرج. يعني كندوي على لي كالوري اولا السعرات الحراريه. فاذا كنتي كيف قلت، الا كنتي قادره انك تحسبي لو بوزوان كالوريك ديالك وتحسبي لي كالوري ديالك، اتس اوكي. تقدري ديري غير سبور، تقدري ديري غير ريجيم، تقدري ديري لي دو. حيت الاهم هو ان السعرات الحراريه اللي داخله تكون قل من اللي خارجه. اي سورتو يكون لو بوزوان كالوريك ديالنا اليومي نكونوا كناخذوا قل منه. هنا اون اي سور اننا غادي نحرقوا لي غريس. هنا ديك الساعه كتبقاي تلعبي كما بغيتي. ما كنتيش متاكده، فمن الافضل انك تنقصي، يعني ديري ان ريجيم اللي هو كتنقصي من لو بوزوان كالوري ديالك، زائد انك كديري لو سبور. هنا تو اسور انك راه لي كالوري اللي خارجين اكثر من اللي داخل. شرحتها شحال من مره وعاودتها، وعندي دي فيديو مفصلين في يوتيوب كنقول باللي كل واحد فينا عندنا واحد لو بوزوان كالوريك اللي كنحتاجوه باش اننا نغارديو لو بوا ديالنا. خدينا اكثر منه فاحنا كنزيدو، خدينا قل منه فاحنا كنقصوا من لو بوا ديالنا. كيفاش نحسبوا لو بوزوان كالوريك ديالنا؟ راه كنت شرحت لكم شحال من مره في يوتيوب، وغادي تلقاو واحد الفيديو اللي دويت فيه بالتفصيل على هذا الامر. شرحت مزيان كيفاش نحسبوا، كيفاش نقصوا، شحال. وإلا الاختيار ما بين لي دو، فاحنا كنمشيو اكثر للريجيم. علاش ريجيم؟ هنا كنكونوا يعني حنا كناكلوا في النهار ديالنا واحد الكميه معينه من الماكله ديالنا او لا لي كالوري. اش كنديروا؟ كنقصوهم. وحنا حيت المجهود اللي كنديروه شاك جو حنا عارفين اننا كنديروه شاك جو، ما غاديش نبدلوا فيه غران شوز، سورتو في اننا زعما نقصوا منه. يعني اون بيرسون اللي ما كدير سبور معروف انها شحال كتمشى في النهار مثلا، ولا شحال كتخدم، شحال ليفور اللي كدير فيزيك. فاحنا عارفين يعني الجسم ديالها داكشي مكمل كل نهار، معروف شحال كتحرق فيه. فكنمشيو للماكله، سورتو الماكله، لان كتكوني مولفه واحد الكميه ديال الماكله في النهار ديالك. اش كديري؟ كتنقصيها دوكو كتكوني متاكده ان لي كالوري اللي خارجين كثر. غادي نشرح اكثر لان بزاف كيسولوني على لي بروتيين هما كومبليمون اليمونتير، كنكملوا به احتياجنا من البروتينات ومواد اخرى اللي فيه. احتياجنا لاش كنكملوه؟ لان حنا ما وفيناش شنو حنا محتاجين.
بالنسبه للانسان العادي فكنظن انه كيوفي احتياجاته، ما محتاج زعما الكومبليمون ديال البروتين الا كلا نورمال. مي اون بيرسون اللي كدير ليبرتروفي فهي كتخدم عضلاتها بواحد الطريقه اللي هي شديده، يعني كدير واحد ليفور كبير، فهي كتحتاج تدخل واحد النسبه ديال البروتينات اللي زايده على شخص اخر اللي ما كيديرش هاد ليفور الكبير، باش انها تكبر عضلاتها. لان ليبرتروفي كان اون شيرش لا ماس مسكولير، فاحنا خاصنا نزيدوا من لي بروتين يعني كنديروا ليفور فيزيك وكنزيدوا حتى الماكله ديال. يعني انا فاش قلت وي، يعني الا كنت كندير ليبرتروفي فهو مزيان، ملي قلت وي ماشي باش نضعف، قلت وي باش اننا نغارديو لا ماس مسكولير ديالنا وحنا في لا بيريود ديال لا سيش. حيت لا بيريود ديال لا سيش حنا كنقصوا الماكله ديالنا، كنديروا ان ريجيم اللي كنقصوا فيه من السعرات الحراريه. فخاصني انا نغاردي لي موسكل ديالي، حيت انا كنخدم هاد ليبرتروفي باش نكبر لا ماس مسكولير ديالي. غير هو فاش كنكون في لا ماس فانا كنزيد لي غريس وكنزيد لي موسكل. في لا بيريود ديال السيش انا كنقص لي غريس باش نشوف لي موسكل اللي انا خدمتهم. هنا كيف قلت شرحت قبل خاصني نكمل احتياجي من البروتينات، فملي كنقول وي ماشي كيساعدني على انني نضعف، وانما بور غاردي لا ماس مسكولير. هادشي علاش كناخذوا لي بروتين. يعني لي بروتين سي بور كومبليتي هذاك الاحتياج ديالنا البروتين اللي كناخذو في الماكله العاديه ديالنا، وداكشي علاش سميتو كومبليمون اليمونتير. هادشي علاش كناخذوه، اما هو ما كيضاعفش. دونك الناس اللي كيديروا السبور باش ينقصوا فهما ما كيقلبوش على لا ماس مسكولير، دوكو ما محتاجينش واحد النسبه كثيره ديال البروتين. فالماكله الطبيعيه ديالك انها تكون متوازنه وتكون كتوفي احتياجات من فيتامينات من بروتينات من كل شيء، فهادشي كافي، ما محتاجش كاع الكومبليمون اليمونتير.